علاش البارح غير دوش. سلام سلام، نتمنى تكونوا بخير وفي احسن الاحوال. مرحبا بكم معايا فيديو جديد على القناة ديالي. كنحاول ديما نحط فيديوهات باش القناة ديالي تكبر شوية، ولكن كما كتعرفوا ان عندي بنيته والقضية صعيبة شوية. راك عارفين في هاد l'âge ديال عام، الدراري تيكونوا شوية مشطونين وخاصك ديما تكون راد معاهم البال، ديما حاضيهم، يعني بزاف د الحوايج. وإلا عجبكم المحتوى ديالي ما تنساوش تشاركوا في القناة وتفعلوا الجرس باش يوصلكم كاع الفيديوهات اللي كندير. هنايا وجدت الفطور لبنتي كما كتشوفوا، درت لها des pancakes عاديين بالبيض والبنان. صراحة هاد الايامات ما بقاتش كتاكل ليا بزاف، je pense مع السنينات يلا تتنوض فيهم الشهية ما كتبقاش عندهم. يعني كنضل نهار كامل وانا من موراها بالتبصيل وشوف تشوف الا بغات تاكل ليا شي حاجة. يعني كل مرة تنحاول ننوع عليها باش تاكل غير شوية، واخا راه تقريبا هاد الايامات ما كتاكل حتى شي حاجة، يعني الماكلة ديالها قليله بزاف. صافي وفطرت، وهنايا كما كتشوفوا كنجمع الدار شوية، حاولت نحيد عليا الماعن. هي اعدى حاجة عندي، ما كنحملش ان الماعن يبقاو عندي في الكوزينة. الا بقاو عندي الماعن في الكوزينة ديما تنحس ان الدار مرونة، ما باقي بحال باقي ما درت حتى شي حاجة. كنحاول صراحة le maximum باش ندير ال ménage كل نهار، حيتاش الا تجمع لك كلشي كتلفي. surtout دابا حنايا هنايا في كندا ان القضية صعيبة، مثلا باش تجيبي شي femme ménage اللي تعاونك بحال هكا دير لك تخميله كبيرة، ضروري خصنا نديرو كلشي حنايا. هنايا كاينين oui mais غاليين بزاف، يعني هنايا كيتخلصوا بالساعة. يعني داكشي علاش كنحاول ندير كل مرة كندير شوية باش ما يكثرش عليا الشغل بزاف. راكم عارفين ان المراة المغربية عزيز عليها النقاء، عزيز عليها تمساح، عزيز عليها les produits surtout جافيل. الا ما شماتش جافيل عندها في الدار راه ما دارت حتى شي حاجة. هنايا كنمسح سطح العمل كل شوية، كل شوية كنعاود نمسح، حيت واحد الايامات كان قهرني النمل، واخا تنمسح وتنعاود mais النمل ما بغاش يوقف، حيت انايا ساكنة مني الجرده، يعني دارو ساهل عنده باش يطلع. mais الحمد لله دابا صافي ما بقاش، حيت درت ليه واحد الدواء وصافي مشى. directement الحمام باش ندير ليه مسيحه خفيفة بحال هكا. راكم عارفين دغيا كيتوسخ الحمام. هذا هو ال produit البنات اللي كنت قلت لكم عليه. كناخذو من دولاراما كما كتشوفوا، كنرشو بحال هكا، كنخليه واحد 5 دقائق، من بعد كنمسحو وكنكب الماء. صراحة زوين وكيرد الحمام كيشعل. وباش الحمام يبقى لينا نقي ضروري خاصكم ديروا واحد الشيفون يكون ناشف كتمسحوا به داك الماء اللي زايد باش ما يبقاش تجمع عليه الغبرة اللي كاينه. هاد الصابونه البنات كنت خديته من Bath and Body، يلا خديته récemment من Bath and Body. دابا مع الوقيته ديال الخريف تيخرجوا هادوك les arômes اللي كيكونوا مصايبين من ال vanille، فيه القرعة، المهم الريحة ديالو رائعة. شكون بحالي البنات منين كنبغي نسيق الحمام كنبقى غير رش في les produits حتى كنساليهم، ما كيدوزوش ليا شهر مقاد، حيت vraiment تيعجبني نبقى نرش في دوك les produits حتى كنساليهم. هاد المعطر ديال الزهر كنت جبتو معايا من المغرب، حيت هنايا صراحة ما كايناش شي حاجة la base ديالها ديال الزهر، كنت جبتو هو و gel douche هو ديال الزهر، حيت vraiment كنحماق عليه. عرفتوا البنات هاد les jouets شحال كنجمعهم من مرة في النهار، كثر. اكثر من 10 المرات. انا كنجمع وبنتي كتشتت من مورايا. صافي هنايا لقيتوني خرجت، كانت خاصني شي صخرة خصني نجيبها، و en même temps كنت جيت باش ناخذ دواء، ما شكيت عليكم عيانه شوية. جيت غير لواحد supermarché قريب ليا. سهلة ليا ال crayon ديال العينين، كندير Essence، ولكن دابا فيما تنجي ما كنلقاهش، ديما كنلقاه سابق. شو هذا؟ الحشوار ديال dragon fruit، c'est un exfoliant. كاينين بزاف ديال les arômes. هذا ديالاش؟ شو هذا ديالاش؟ ديال بابا بابا، باينة غتكون ريحتو واعرة. صراحة ما فيش الريحة ديال بابا بابا. عرفتي صباح ضاربني البرد وقلت ضروري خصني نجي ناخذ دواء قبل ما يتجهد عليا. ما عرفتش علاش البارح غير دوش بقيت في الدار ما خرجت ما حتى شي حاجة، ولكن ما عرفتش كيفاش تضربني. هنايا جيت ناخذ ال sirop ديال الكحبه اللي كناخذ، فين هو؟ وهذا عرفتو، هادي كنت شريتها من تايلاند فاش كنا مشينا لتايلاند، كنت شريتها هي ديال البرد. كتحلوها بحال هكا وكتبقاو تشموا فيها. راه الناس اللي déjà ماشي لتايلاند راه عارفين هاد القضية هادي، كتشموا فيها كتصلح بزاف اللي عنده الرواح، اللي مخنوق مثلا طالعه الطيارة تخلعتي جاوك les vomissements، تقدري تشميها وكذا. دابا لقيتها في الدار، دابا حيت ضاربني البرد ويتبان لي قلت دابا عاد غتنفعني، عمرني ما شميتها. هي فاش كتمشي نهار الاول تايلاند كيبانوا لك الناس كلشي غادي مزنقه وكيشموا فيها، مع تما الجو عندهم فيه l'humidité كتنفعهم بزاف. نهار الاول كتجيك عادي، نهار الثاني شوية، نهار الثالث صافي كتولي مبلي بها. دابا نفعاتني اليوم. هنايا دخلت للدار باش نوجد معاكم العشاء. هنا لقيتوني كنصايب واحد les pâtes كتجي زوينة، رائعة. قطعت بصيله باش نديرها في الفران، وخدينا جوج مطيشات حتى هما غنقطعوهم بحال هكا. ونحطوهم هنا. شدينا 3 الثومات. انا تنحماق على les pâtes بالثومه، الا ما كانش les pâtes فيهم الثومه ما كيجيوش بنان. المهم درت 3 الثومات، مطيشه والبصله، ودابا غادي نقطع فلفله حمراء. خاص ضروري الفلفله حمراء، ماشي اي لون ديال الفلفله، هي اللي كتجي بنينه. في العطريه هنايا غادي ندير زويته بلديه بحال هكا على الخضيره ديالي. غادي ندير مليحة، وغادي ندير البزار. صافي، الخضيره ديالنا نديروها في الفران، ومن بعد ما تكغيا غادي نخرجوها ونرجعوا. هادي اسهل les pâtes وابنن les pâtes غتاكلوها، جربوها vraiment غتوليو مدمنين عليها. كنشدو طنجره فين غادي نديرو la sauce ديال les pâtes. غادي نديرو شوية ديال زيت العود وشوية ديال الزيت الروميه، voilà، وغادي نديرو خيزو محكوك. حكيت شوية ديال الخيزو، تقريبا واحد جوج خيزوات صغار. وغنخليهم يتشحروا مزيان حتى يطيحوا لينا. كما كتشوفوا معايا في الفيديو، الخيزو خليته كيتقلى مزيان. من بعد دابا غادي نضيف عليه الكفتة. في العطريه غادي ندير مليحة، غندير البزار، غادي ندير التحميره، هنايا انا غنزيد paprika fumée. الا ما عندكمش اكتفيو غير بالعطريه العادية. نخليو هذيك الكفتة تقلى مزيان مع خيزو. انا من العشاق ديال les pâtes، كنحماق على شي حاجة سميتها les pâtes. منين جيت هنايا وليت كنخترع في les pâtes، كل مرة ندير les pâtes جديدة باش كنشوف شكون اللي زوينة شكون اللي حسن. المهم مرة كتبقاي تختاري حتى كتخرجي في شي حاجة زوينة. الخضرة ديالنا وجدات، غنجبدوها من الفران باش نطحنوها. صافي، هنايا من بعد ما طحناها غادي نضيف هذيك la sauce اللي صيبت. غادي نزيد عليهم شوية ديال الماء. كنخليو هاد الكفيته ديالنا مع la sauce تغلى شوية، طلع فيها الغليه. واخر حاجة تنزيدو la crème fraîche باش كتولي عندنا la sauce rosée. صافي، وكنحركوها مزيان. هنايا زدت واحد المعلقة كبيرة ديال la sauce pesto. ضروري في الاخر خصنا نذوقوها باش نشوفوا واش ناقصاها شي حاجة. هي هذيك. انايا هنا في les pâtes درت linguine. اي les pâtes تقدروا ديروهم، mais انا تعجبني بزاف سباكيتي و linguine. صافي، les pâtes ديالنا وجدوا. دابا غادي نخلطوهم ب la sauce. عرفتوا البنات كيفاش جات؟ رائعه. عرفتي باش تاكلوا بحال هاد les pâtes في شي restaurant شحال غتحطوا ديال الفلوس؟ المهم بلا ما نعاود لكم. المهم انا دابا هنايا بديت كناكل، عرفتي التعليكه فيها يا سلام. وبهذا كنسالي معكم فيديو ديال اليوم، نتمنى يكون عجبكم وما تنساوش تشاركوا في القناة باش تشجعوني نزيد فيديوهات اخرى.